بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم متتبعات ديالي، السلام عليكم متتبعين ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. جيت نشارك معكم كيفاش غادي نفتق ال col ديال الشوميز باش نخدمها بالراندا. غادي نحاولوا نفتقوها من هنايا هكا، نحاولوا نجروها هكا. هانتوما غير بشويه، هانتوما انا حيدتها. كنحاولوا نقيوها مزيان هكا، نقيوها مزيان من هاد الخويطات هادو هكا. كنجيو لهاد البلاصة هادي، كنحاولوا حتى هي نحلوها هكا. علاش انا نوريكم علاش غادي نحلوها. انا راني حليت هاد الجهة هادي، ها هي. هانتوما ملي كنحلو هاد الجهة كنحاولوا نطويوها هكا، وهادي نطويوها لداخل هكا. هادي كتطوى جوج مرات هكا، وهادي كنطويوها هكا لداخل، وكنشبوها كاملة هكا هكا، كلها كنشبوها هكا لداخل هكا، كلها كتنشب هكا. عاد غنخدموا عليها الرنده ان شاء الله باذن الله. المهم انتما الطريقة كيفاش هكا كنشبوها، هذه كنطويوها مزيان باش كيجينا ال finition مقاد هكا، كتطوى مزيان. وهذا كنطويوه هكا باش كندرقو ديك السورجي ولا كندرقو ديك البلاصة هذه، كنفينيوها مزيان وعاد كنخدموا عليها الراندا. كنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو، وغير نبدا نخدم ان شاء الله غنشارك معكم الخدمة كيفاش كندير ليها ان شاء الله باذن الله. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السلام عليكم متتبعين ديالي، السلام عليكم متتبعات ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي امين. هنا غنبدا معكم شوميز، قميجه ديال الرجال. انا كيف ما قلت لكم قبيلة، هانتوما هاد كيف ما قلت لكم في الفيديو الاول، ضروري غادي نبلوها هكا باش نشبوها، باش ما يبان ليناش داك السورجي ولا ديك الخياطة اللي حلينا من هنا. كنجيو لهنايا كنبداو بسم الله، توكلت على الله. كنديروا هنايا القياس ديال الغرز اللي بغينا، قياس ديال الغرز اللي بغينا حنايا، شنو بغينا نخدمو والزواقه اللي بغينا نديرو فيها، واش بغينا نديروها كوزات ولا نطلعوها. انا بغيت ندير فيها الكوزه ديال البلوطه. هانتوما غادي ندير هنايا بناء الغرز، ها هي. غادي ندير القياس اللي بغيت انا. هنايا عاوتاني نزيد عاوتاني غريزة هنايا، هنايا عاوتاني، هنا عاوتاني، هنايا عاوتاني، هنايا عاوتاني غريزة. تنكمل عدد الغرز اللي بغيت انا. انا مثلا باغا ندير فيها 9 ديال الغريزات، البلوطه ديالي بغيت ندير فيها 9، غادي نحاول ندير فيها 9. هانتوما 1 2 3 4، هذه 5، نحاول نكمل 9 ديال الغريزات ديالي. نزيد هاد الغريزة هذه هنا، ندير هذه هنا، ندير هاد الغريزة. نحاول نحسب، 1 2 3 4 5 6 7 8، مازال لي 9، نكمل 9. هانتوما نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8، هادي 9. بالنسبة للحرير انا غزلته على 2 شعرات. الصراحة انا كيعجبني نخدم على 2 شعرات ولا على شعره وحده، لان الخدمة ديال 2 شعرات ولا شعره وحده كتجي انيقه وزوينه. انا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8، هذه 9. ملي كنسالي هكا بناء الغرز كنجيب واحد البانكا وكنشد بها هاد البلاصة هادي، هاد الغريزة هادي اللي في القنت، كنشدها هكا وكنثبتها باش كيصلح لي نخدم على هادي هكا باش تجيكم ساهله الخدمة. كنحاول نقلب غير شوية هكا باش يبان لكم هكا ونخدم عادي. هانتوما غادي نجي لهنا كناخذ الغريزة الاولية، ناخذ الغريزة الثانية، الغريزة الثالثة، ها هي، الغريزة الرابعة، الغريزة الخامسة، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9. ملي كناخد 9 كنضرب في الثوب، ندير ضريبة في الثوب وكنمشي مع الغريزات ديالي. دابا غنحل الكوزه ديالي، ها 1، ها 2، ها 3. علاش انا درت 9 ديال الغريزات؟ باش تجيني ها 4، باش تجيني هذاك الكوزه اللي غادي نحل تجيني في الوسط. هانتوما دابا عندي درت هنا 1 2 3 4، هادي غادي نخليها وغادي ندير هنا 4 باش يجيني نفس القياس ديال العوينات اللي عندي من هنا عندي من هنا. ها 1، ها 2. داكشي باش كنقول لكم تبغيو ديروا كوزه ديروها بالفرد باش كطلع لكم قياس واحد. شحال درنا هنا؟ هادي خليناها هنا، درنا 1 2 3، هادي 4، يعني جانا الحساب هو هذاك، جانا بحال هاد الجهة بحال هاد الجهة. كيف عندي هنا 4 الغريزات، عندي هنايا 4 باش كتجيني مقاده. هنايا غادي نحاول نزيد نجي مع الكوزه مع العوينات ديالي كاملين. ملي غادي نوصل لهادي غادي نعوض فيها 2، ها 1، ها 2. كنجي لهنايا عاوتاني كندير 4 ديال الغريزات ديالي كاملين، كنخدمهم كاملين. ها نتوما كندير غريزة في الثوب، كنعاود نمشي مع الغريزات ديالي. ملي كنوصل هذه اللي حليت هنايا كنخلي هذه وكنهز الوسطانيه باش نبقى كنحل الكوزات ديالي. كنخلي هذه عاوتاني، كنخلي هذه وكنهز هذه باش الكوزه ديالي كتحل. كنضرب هاد الغريزات اللي بقاو لي هنايا هكا وكنعاود نرجع معاهم. كنعاود نخدم الغريزات ديالي كلهم. كنجي لهنايا كنهز، حاولوا ما امكن ملي تكونوا كتهزوا من الثوب. شوفوا الغريزات كيفاش كيجيو. ها نتوما شوفوا هادي، شوفوا هادي، قد وحده بحال الاخرى، ماشي شي وحده داخله وحده خارجه. ها نتوما وكيكون القياس بيناتهم نفس العدد. هاد المسافة اللي كتكون هنا هي اللي كنديرو هنا، هي اللي كنديرو هنايا، باش كتجيكم الخدمة زوينة البنات. ها نتوما كنعاودو نخدمو هاد الغريزات هادو، كنعاودو نخدموهم هكا، وكنجيو لهنايا كنخليو هادي وكنهزو هادي الوسطانيه باش الكوته ديالنا كنحلوها. كنخدمو هاد الغريزات اللي في الوسط هكا، كنجيو كنخليو هادي وكنهزو هادي. ها نتوما ساهله، ماشي شي حاجة صعيبة، راه غير نتوما تكون عندكم العزيمة ان شاء الله وغادي تخدموا هاد الشيء دغيا دغيا. كنجيو لهنايا كنعوضها بجوج غريزات، ها واحد ها جوج، وكنجي لهنايا كنخدم غريزات ديالي عاديين، كنمشي معاهم عاديين هكا. كنجي لهنايا كندير عاوتاني جوج غريزات، ها نتوما كنجي لهاد الغريزات عاوتاني كنخدمهم عاديين، ها هما. كنجي لهنا كناخذ غير شوية من الثوب وكندير الغريزة ديالي، كنضرب الغريزة ديالي هنا. كنجي لهنا كنخلي هادي وكنهز هادي، ها نتوما الكوزه ديالي بدات كتبان. كنخدم هادو في الوسط عاديين، ها نتوما كنخدمهم عادي. كنجي لهنايا كنهز هادي اللي في الوسط ديال ديك الكوزه ديال العوينة اللي حلينا قبيلة، وكنخليو هادي وكنحلو العوينة ديالنا هنا. ها نتوما كنجي لهنا كنعمرها بجوج ديال الغريزات هكا، وكنجي لهنايا كنخدمهم عاديين. بالنسبة للحرير ديالي ها نتوما بدا كيتشنتف ليا، غادي نحاول نبدلو، ما نخليش الحرير يتشنتف ليا ونخدم به، خاصني نبدلو باش ما كيبانليش داك التشنتيف ودوك الشعيرات خارجين من الرانده ديالي. ها نتوما كنجي لهنايا كنعوض هاد العوينة بجوج غريزات، وكنضرب هنايا وكندفن الحرير ديالي. ها نتوما غنحاول ندفن الحرير ديالي هنا هكا. ها نتوما ها كيفاش كتجي الكوزه ديالي. غادي نحاول ندير حرير اخر نكمل معاكم. نعاود لكم الحرير راه مغزول على جوج شارات. البنات اللي كيسولوني على شحال غازله الحرير، بالنسبة للبنات اللي كيديروا هنا هذيك العوينة وكتبان لهم اللي كيجيو يدفنوا الحرير وكتبان لهم بزاف ما كيعرفوش كيفاش يديروا لها، حاولوا دوزوا الابره ديالكم من التحت هكا وما غاديش تبان لكم هذيك العقدة، ما كتبانش. غدوزوا الابره من التحت وغدوزوها في ديك البلاصة فين دفنتوا الحرير ديالكم، وعاد كتثبتوا الحرير ديالكم هكا، غادي تجيكم عادية بحال الا غير غريزة وصافي. كنجيو لهنايا كنديروا غريزة الاولية هكا، وكنجيو لهادي ما كنهزوهاش وكنهزو هادي. كنجيو لهنايا عاوتاني كنهزو الغريزات ديالنا عاديين هكا. كنجي لهنا كنهز هاد الغريزة هكا، كنجي لهنا ما كنهزش هادي، كنجي للراس وكنهزها باش كنطلع دابا البلوطه ديالي كنطلعها. ها نتوما كنجي لهنا كنعوض هادي، كنعوضها بجوج غريزات، جوج ها هما. كنجي كنخدم الكوزه ديالي عادي، العوينات ديالي هكا عاديين كنخدمهم عادي. ها نتوما. كنزيد نخدم هاد العوينة هادي، كنزيد نهز هاد العوينة هنا، كنهز جوج، كنعوضها بجوج، جوج غريزات غندير هنايا في هاد البلاصة هادي، وكنضرب هنايا العوينة ديالي اللي بقات، وعاد كنمشي للثوب. ها هو كنجي لهنايا كناخد عوينه ديالي عاوتاني هكا، وكنجي لهادي كنخلي هادي وكندير هادي، كيجيو هاد العوينات وحده فوق الاخرى. ها نتوما شفتوا. وكنجي لهنايا كنخدم هاد العوينات عاديين، كنخدمهم عادي، كنزيد هاد الغريزة اللي بقات لي هنا، كنجي لهنايا وكنهز العوينة ديالي للهي، وكنحاول نخلي هادي واسعة شوية. كنجي لهنايا كنعوض فيها جوج غريزات، جوج هنايا عاوتاني كندير الغريزة ديالي هنا غريزة، كنخدم عادي. البنات اللي كيخليو الشعيرات كيبقاو ليهم دوك الشعيرات ما كيهزوهمش ديال الراندا. شحال من وحده كتسولني كيفاش غادي ندير الخدمة وكيفاش. انا غادي نحاول كل فيديو كنصورو غنحاول نشرح فيه باش يفهموا البنات. ها نتوما ملي كنكون كنخدم انا بلاتي، ها نتوما ملي كنكون انا كنخدم، ملي كنجي نهز هاد العوينة هادي راه كنهز العوينة ديالي كاملة مكموله، ها نتوما كلها كنهزها، ما كنجيش الوسط ديالها وكنضرب هكا. ملي كنجيو لوسط هاد الخويط هذا اللي كيكون هنايا هكا وكنضربو، راه كتبقى لنا الشعيرات كيبقاو لنا هنا مفروقين. ولكن حنا المعلمات كتشوفوا الرنده ديالهم غادية زوينة ومتقونه، وتحية خاصة للمعلمات كاملين وحقنا العظيم ديال الرنده. ها نتوما كنجيو لهاد العوينة هادي كنهزوها كاملة وكنديرو هكا. ملي كتهز كاملة ما كيبقاوش دوك الشعيرات طايحين ما بين عين وعين. ملي كيطيحوا دوك الشعيرات ما بين العين والعين راه الخدمة ديال الرنده ما كطلعش انيقه وما كطلعش زوينة. حاولوا ديروا هاد الطريقة هادي، وربما عاوتاني يكون عندكم النظر ناقص عليها دوك الشعيرات ما كيبانوا لكمش. مثلا انا هنا غادي نحاول نهز هاد الشعيرات كلهم كنهزهم هكا، ما كنخلي حتى شعره، حيت راه غير كتخلي شي شعره راه كتضيع لك الديكور ديال الراندا. ها نتوما غنحاول نهزها كاملة. ها نتوما كيفاش كتجي الكوزه ديالي. غادي نحاول نكمل الكوزه ديالي حتى لهنا ونسدها، وعاد نكمل الكوزات الاخرين كاملين. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي عندها شي سؤال ولا شي حاجة ولا ما فهمت شي حاجة، سواء فين ما راني كنجاوبكم، سواء راكم عارفين فين كتواصلوا معايا وكنجاوبكم، فين ما تواصلتوا معايا انا راهن الاشارة ديالكم. وكنشكركم بزاف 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 على التفاعل ديالكم معايا، وشكرا لكم. كنتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه اكثر واكثر.